سمعوني مزيان، هاد العام راه ما كاينش العيد الكبير، ما كاين لا كبش لا ضحك لا فراش العيد. اش هاد الهضرة ماما؟ كيفاش ما كاينش العيد؟ انا كنتسنى امتى يجي الحولي باش نلعب معاه. صافي صافي يا الجماعة، اصلا العيد ما كاينش، هذه كارثة وطنية. هاشتاغ العيد بلا كبش، هاشتاغ حزن العيد. ولدي قلاش، راه الازمة كاينه في الجيب ديال با، ماشي في الحولي، وحتى من الحولي طلع الثمن ديالو بحال الثمن ديال الراديو ديال جدك. بابا انا بغيت الكبش ماشي الراديو، والكبش ما كيتصلحش بحال الراديو. عيد بلا كبش بحال كسكسو بلا مرقه، دوز الحروب وما شفتش بحال هاد العيد مهدد بحال هكا. ايوا تكا تكا نطلي جات معاك، نوض انا نشر دوك الحوايج. اويلي شكون اللي غادي يكون كيدق في هذا الوقت؟ عاد شكون؟ اويلي حتى من الضدفه هذا العيد الكبير جايب النحس ديالو ديال هنا، ما بقيتش غادي نعيد، غادي نعيش الرعب. ما عرفت شكون اللي غيكون كيدق برا. واش نحل ولا ما نحلش؟ واش دي واش هادي ولا هادي، حق ربي حتى هادي دي دي دي. غادي نحل اللي ليها ليها، غادي نحل ونخرج. اش هادشي؟ شنو هو هادشي؟ طيطيش قلوش يغيو، اجيو تشوفوا. غير ما تقطع، واش هاد الدقة المغرب اللي كنسمع؟ ويلي واش هادشي عاوتاني؟ انا سي قطيش، اش هادشي كنشوف قدامي؟ انا اش هادشي؟ خليكم مخبيين في البعض. واخيرا رجع الضوء. واش هذا حولي؟ ترى ماشي حولي، هذا روبن ستار وورز. والله لا العجب، هذا اول مرة كنشوف هذا الشيء. قلاش غير خرج خرج تشوفوا اش هاد الحولي هذا. واخا ماما. السلام عليكم العائلة المغربية، أنا الكبش الذكاء الاصطناعي، جيت نعوض العيد الكبير اللي ما كاينش هاد العام. يا سلام على كبش إلكتروني، هذا هو العيد ديال المستقبل. ولدي ولدي راه العيد الكبير خاصو كبش حقيقي، ماشي روبوتات اللي كرقص. واو واش واقع هنا؟ هذا هو كبش digital، خاصنا نصورو في تيك توك. هذا هو كبش 2025. العيد ديال الذكاء الاصطناعي هي هاد العيد جديد علينا، وهي على هاد الحساب خصنا نتعلمو العيد ما. 0. انا دوزت الاعياد كثيرة، ما عمرني شفت حولي الكتروني بحال هذا في حياتي. انا دابا غادي ننقص ليكم. ها بغيتي تشطح لينا؟ رجعوا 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 اللورا، هادشي باش طح لينا رجعوا. صافي صافي عيدنا عيدنا. انا راه باغي الحولي اللي كيعيط الله اكبر، ماشي داك الحولي اللي داير ليا الديسكوتيك هنايا. عيد مبارك عيد مبارك، جبت لكم فرحة إلكترونية لا كبش حقيقي. ما تقلقوش، غادي ندير لكم عيد افتراضي. عطوني غير شوية البطاريات والويفي. البطاريات والويفي؟ لا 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 لا، أنا ما بغيت البطاريات والويفي، بغيت الكبش اللي يكون فيه الدم والمصارن واللحم والقلب. وشحال كاع دايرين هاد البطاريات، نقدر نشريهم ليه بفلوس العادية ديالي. انا ما فهمت والو، واش هاد العيد غادي يدوز في الميتريكس ولا شنو؟ الله، عيد بلا كبش بلا كهرباء، هذه كارثة. دابا خاصنا نغنيو العيد بصوتنا بحال زمان. يلا بغينا نبداو نحتفلو وخاصنا الشموع واللامبات. واخا العيد الكبير ما كاينش والضو مقطوع، باقا فرحة العيد في القلوبة. ايه العيد الحقيقي هو الضحك والقصص واللمة مع الهباب. انا بغيت الكبش ديالي يبقى معانا، سواء الكتروني سواء حي. عيد مبارك لجميع المغاربة أينما كانوا وأينما حلوا.